تعمل في فرنسا؟ نخدم ingénieur data و intelligence artificielle, AI, IT. Nice، تعبتونا برجولية. ها؟ تعبتونا قلت لك. تعبناكم عليا والله، ساعة نسهلوا في الحياة. خصك تخدمها وطيشت وال designers ما عادش يخدموا. ليه؟ علاش ليه؟ اجا نقول لك احنا نعاونوا، راه نعاونوا برك. Nice. انا en tout cas spécialisée في كل ما هو reconnaissance faciale, reconnaissance d'objets, reconnaissance de signature. Magnifique. Image و vidéo، كل شيء هذا على جنب، ونخدم رقاصه زاده. تخدم رقاصة؟ ما شاء الله، هشك بشك وين؟ هشك بشك في باريس. آه، وين في باريس بالضبط؟ يرشق عليك. الرشقة بالدولار. آه، بس موجود. قلت لك نعيش في قطر، معناها خليج. هكا يبداو يطايروا فوق راسك، قل لي. انا نخدم بال cachet مش بالرشق. بال cachet؟ بالحق تخدم رقاصة؟ والله نخدم رقاصة والله. Bon، نخدم رقاصة part time، يعني نخدم في النهار من 9 لل6، هذيك على روحي مهندسة، ومن بعد 6 نتحول. بعد 6 تتحول؟ نتحول.